والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. زدني علما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. استغفر الله ربي وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عليكم السلام ورحمة الله. كان الكلام في تطبيق المطالب التي أخذناها، والآن وصلنا إلى مطلب من صاحب الكفاية رضوان الله عليه، وقد انقضح بذلك، يعني كل ما تقدم من الكلام. صاحب الكفاية يقول تبين تنقح أن موضوع علم الأصول هو الكلي المنطبق على موضوعات مسائله المتشتتة. يعني عندما رفض نظرية صاحب الفصول وصاحب القوانين أن الموضوع لعلم الأصول ليس هي الأدلة الأربعة، لما رفض يقول بعد ذلك تبين أن موضوع علم الأصول هو الكلي لكن منطبق على موضوعات مسائل ذلك العلم، مثل كلمة كلي في علم النحو، ولكن هذا الكلي ينطبق على موضوع كل مسألة. مثلا الفاعل مرفوع، فما هو موضوع المسألة؟ الفاعل. فالفاعل هو مصداق لكل الكلمة وليس كذلك. فاعل كلمة وليست بكلمة. فاعل كلمة هو كلمة. كلمة على كم قسم؟ ثلاثة. ما هي؟ اسم فاعل. فالفاعل اسم أو فعل أو حرف. اسم. فقسم من أقسام الكلمة ومصداق الكلمة. موضوع علم النحو كلمة، مصداق هذا الموضوع الكلي هو قد يكون فاعلا، قد يكون مفعولا، قد يكون حالا، قد يكون تمييزا، قد إلى آخره. وهذا إن شاء الله هنا صاحب الكفاية هكذا يدعي لنظريته، يقول لا خصوص الأدلة الأربعة بما هي أدلة بل ولا بما هي. فرق بين النظريتين صاحب القوانين وخصوص. ضرورة أن البحث في غير واحد من مسائله المهمة ليس من عوارض. هذا رد لنظريتين. هذه الجملة من صاحب الكفاية، الجملة الأخيرة هي رد لنظريتين لصاحب القوانين ولصاحب الفصول. كيف؟ يقول بعض المسائل التي تذكر في علم الأصول ولكن على نظرية القوانين والفصول هي مو من الأصول. زين إن شاء الله. والحال هي مسائل مهمة. أنا يأتي بأمثلة من تلك الأمثلة أنه مسألة مهمة وجد خبر الواحد من الأصول، ولكن على نظرية صاحب الفصول والقوانين بحث وجد خبر الواحد مو من عوارض السنة وليس من عوارض الأدلة الأربعة، لا من السنة ولا غير السنة. وهذا إن شاء الله فالنتيجة هذا البحث وجد خبر الواحد أو وجوب العمل بتلك الخبر. هذا البحث يقول يخرج من علم الأصول إن قلنا على الموضوع لعلم الأصول هي الأدلة الأربعة. هذا هو رد من صاحب الكفاية لنظرية العلماء. شوف وبعد كيف لو كان المراد بالسنة من الأدلة الأربعة هو نفس قول المعصوم. قول المعصوم مقصود منه هو المحكي من كنت مولاه فهذا الملك مضمون مقصود ما هو. وكذلك مثلا الكذب مفتاح كل شر، مثلا كل الأقوال المعصومة هذا مفاد كلام المعصوم. محكي القول المعصوم هو سنة، أما الحاكي مو سنة. حاكي غير المحكي. حاكي هو الخبر والمحكي هو مفاد مراد المولى مراد المعصوم.
يقول أنه لو كان المراد بالسنة منها من الأدلة الأربعة هو نفس قول المعصوم أو فعل المعصوم وتقريره كما هو المصطلح في السنة لوضوح عدم البحث في كثير من مباحثها المهمة. يعني هناك مباحث السنة مهمة، ومثل من باب المثال كعمدة مباحث التعادل والتراجي، بحث عليه السلام ورحمة الله، بحث التعادل والتراجي. هذا البحث يقول بحث هذا للخبر، هذا الخبر يرجح على خبر الثاني، أو هذا الخبر متعادل مع خبر الثاني، ليس لأحدهما ترجيح، فالكلام يرجع إلى التقرير. إذا حصل الترجيح فنعمل بحسب الترجيح. وهذا الكلام في المقام يقول صاحب الكفاية هذا البحث التعادل والتراجي مو من عوارض السنة بل من عوارض الخبر، وفي الموضوع نبحث عن عوارض الشيء، ذلك الشيء يكون موضوعا، فالسنة ما يصير موضوع في هذا البحث، بل حاكي هو الخبر هو الموضوع في بحث التعادل والتراجي. بل ومسألة حجية خبر الواحد أيضا حجية عارض، شيء عارض على خبر الواحد الذي هو المعروض، خبر حاكي والسنة محكي، فهذه العوارض حجية مثلا عارضة، هذا العارض ليس للسنة بل للخبر. وهذا إن شاء الله وقال أدلة أربعة إذا جعلنا السنة من موضوع علم الأصول فبعض مباحث الأصول كحجية خبر الواحد. كذلك هذا البحث الثاني التي ذكرها صاحب الكفاية رضوان الله عليه في المقام وهو بحث التعادل والترجيح، هذا أيضا ليس من عوارض السنة بل من عوارض الخبر. فالنتيجة بعض مباحث علم الأصول تخرج من علم إن قلنا الموضوع إن قلنا الموضوع لعلم الأصول هو الأدلة هذا هو الإشكال لذكر المثال. بله الآن يقول برجوع البحث فيهما، يعني في تعادل والترجيح وفي مسألة حجية خبر الواحد بحث أين جاتے في الحقيقة إلى البحث عن ثبوت السنة بخبر الواحد في مسألة حجية خبر الواحد. يعني بعضهم قالوا يعني بحث التعادل والترجيح لأجل الدفاع أنه بواسطة الخبر يرجع البحث إلى السنة. يعني إن شاء الله بعضهم أرادوا أنه داخل في علم الأصول وهذا البحث أيضا له علاقة بالسنة، بحث التعادل والترجيح وبحث حجية الخبر بلي خبر الواحد. هذا البحث كله منهما أيضا يرجع إلى السنة بواسطة خبر الواحد. هكذا أرادوا الدفاع عن المسألة. هذا رأي الشيخ أنصاري. بل بعضهم قالوا هذا كما سوف يأتي كلام شيخ الأنصاري وصاحب الكفاية لم يقبل، يقول يعني هناك تعبد حقيقي، هناك ثبوت واقعي وهناك ثبوت تعبدي، سوف يأتي لهذا الكلام شيخ أنصاري جواب على ذلك. زين، وبأي الخبرين في باب التعارض، يعني في باب التعارض هناك هذا الخبر والطرف الثاني يقول خبر شيء مفاد الخبر شيخان، فإنه أيضا بحث في الحقيقة عن حجية الخبر في هذا الحال غير مفيد. يعني صاحب القول يدعي أنه بواسطة الخبر بحث التعادل والتراجي بحث حجية الخبر هذا كله يرجع إلى السنة بواسطة الخبر من أحوال السنة من عوارض السنة. فالنتيجة ماكو مباحث خارج عن علم الأصول. وإذا قلنا الموضوع علم الأصول ما هو على أدلة على هذا هو حل لهذه المشكلة. صاحب الكفاية يقول غير مفيد ورجوع البحث فيهما إلى البحث عن ثبوت السنة هذا غير مفيد، يعني كأنه جواب السؤال المقدر. يعني واحد يقدر يدافع عن الموضوع أنه هي الأدلة الأربعة، يقول هاتان البحثان
هذان البحثان اللذان قلتم أنهما خارجان من علم الأصول ليس بخارجان من علم الأصول حتى لو قلنا موضوع علم الأصول هي الأدلة لأنه هذه المباحث أيضا ترجع إلى السنة بواسطة الخبر بل صاحب الكفاية يقول هذا الدفاع عن الموضوع علم الأصول أنه أدلة الأربع هذا غير مفيد هذا غير مفيد لماذا؟ يقول فإن البحث جوابا عن ثبوت الموضوع وما هو مفاد كانت تامة ليس بحثا عن عوارض فإن مفاد كانت ناقصة التف جاء نقطة مهمة شنو كانت تامة شنو كان ناقصة كان ناقصة يحتاج إلى الخبر يحتاج إلى كان زيد قائما هنا كانت تامة وناقصة يعني هذا الشيء ثابت لهذا الشيء هذا ناقص كان زيد قائما كان به تامة وناقصة ناقصة لماذا سميت ناقصة؟ يحتاج ناقص بدون الخبر كلام ناقص بدون كان زيد يقول السامع يبقى منتظر شنو كان زيد زيد قائما جالسا نائما عاقلا واضح شيء كان زيد الآن هذا الكلام میں كان ناقص كان تاما يعني فقط يريد المتكلم ثبوت الشيء وجود الشيء لا يريد يثبت شيء لشيء يعني ليس نظره إلى العارض ليس نظره إلى ثبوت الوصف لشيء واضح إن شاء الله هنا انتهى الآن بعد هذا الكلام من يقول يعني التعادل والترجيح بواسطة الخبر أو بواسطة خبر واحد بواسطة الخبر يثبت للسنة إذا صاحب الكفاية يقول لا يثبت ليس من عوارض السنة كل من العارضين باسط التعادل والترجيح وباسط حجية الخبر مو من عارض السنة لماذا؟ لأنه بواسطة الخبر نحن نثبت أنه هذا البعث بعث للسنة هذا في الواقع مفاد كان تام التفضيلا مفاد كان تام شنو معنى؟ أنه نريد نثبت أصل الموضوع يعني سنة ثابتة في هذا البعث يعني أصل الموضوع نريد نثبت مثل زيد هل هو موجود في الدنيا وما موجود أصل الموضوع قال نسأل نريد نثبت الموضوع بعد ذلك يأتي البعث أنه مؤمن أنه كذا أنه كذا بعد شيخنا الحيدر التفت جينا فعلى هذا الكلام صاحب الكفاية يقول ها هنا إذا أثبتنا بحث التعادل والتراجي أو هجية خبر بعد للسنة أيضا بواسطة هذا في الواقع مو بحث العوارض يعني أن عوارض تثبت للسنة عوارض لا تثبت للسنة حجية الخبر حجية أو وجوب القول هذا العارض لا تثبت للسنة هذا يثبت للخبر الواحد وهذا البحث إذا نبحث بواسطته نريد للسنة إذا نريد شيء فهذا في الواقع نريد نحقق الموضوع أن السنة تحصل بالخبر يعني إذا خبر موجود سنة تتحقق واضح إن شاء الله لا أن هناك هذه المباحث يصير عارض للسنة لا ليس هنا مفاد كان ناقصة بل هنا مفاد كان تاما واضح إن شاء الله بولو واضح إن شاء الله واضح يعني بعبارة مختصرة يعني هذه المباحث حجية خبر الواحد حجية عارض على خبر الواحد بعضهم قالوا حجية عارض على السنة أيضا يقول لا حجية عارضة فقط للخبر فقط للحاكم فعلى هذا الكلام ليس حجية عارضة للسنة ولكن موضوع السنة يثبت موضوع يثبت صحيح أما حجية عارضة أيضا للسنة هذا لا فبهذا السبب هذه المباحث ليس من عوارض السنة بل هذه المباحث خصوصا مبحثان في المثال هذان المبحثان خارجان عن علم الأصول على نظرية أن الموضوع علم الأصول ما هو على دلالة سيب الكفاية رفض هذا الكلام إلى حد الآن التفضيل لا يقال هذا في ثبوت ممكن مرة ثانية بعد يأتي ويقول أنه إذا أردنا الثبوت الواقعي فالسنة كموضوع تثبت بواسطة هذه المباحث زين إن شاء الله في ثبوت الواقعي هكذا وحجية خبر حجية مو عارضة للسنة هذا سلم
یعنی واحد سلم اشکال صاحب الکفایا وقال نحن نسلم انه فی الثبوت الواقعی یعنی حجیہ تثبت فقط للخبر ولیس للسنہ لیس من عوارض السنہ صحیح هذا کلام فی ثبوت الواقعی كذلك لیس من عوارض السنہ فسنہ یعنی لیس موضوع لباس حجیت خبر الواحد وكذلك باس تعدل البتراجی سنہ لیس موضوع لهذه المباحث ارتفت جيدا واضح چل هذا سلمنا في ثبوت الواقعي سنة فقط موضوع لا أنه هذه العوارض تثبت للسنة هذا سلمنا في ثبوت الواقعي ولكن يقول بعد ذلك وأما الثبوت التعبدي كما هو المهم في هذه المباحث فهو في الحقيقة يكون مفاد كان أكثر التفت جيدا يعني حجية تثبت للسنة أيضا بواسطة الخبر هذا ثبوت الحجیہ للسنہ تعبدان وہ حقیقت تعبدان واضح چل یعنی بواسطة الخبر سنہ اذن حجتوں هذا الشيء نقبل تعبدان هذا الشيء نقبل تعبدان ثبوت الواقعية لا يعني هذه هنا ثبوت السنة بخبر الواحد هو ثبوت يعني تعبدي ثبوت التعبدي هو يعني مفادك كان ناقصا بل هو هذا الذي يقول أنه هذه المباحث ترجع يعني هذه العوارض التي تثبت للخبر تثبت للسنة إذن هذا من باب التعبد واضح إن شاء الله يعني مثلا قال الإمام عليه السلام ليس لأحد التشكيك ما يروي أن الثقات فالرواية خبر فليس لأحد التشكيك في ذلك يعني خبر إذا صحيح فصحة الخبر صحة عارضة على الخبر وتعبدا بحكم الإمام عارض على السنة إذن نقول سنة إذن صحيحة فعلى هذا الكلام ماذا أريد أقول صاحب الدفاع يريد أن يقول أنه هذا ثبوت تعبدي لهذه العوارض للسنة إذن موجود فإذا كان كذلك فهذه المباحث لا تخرج عن علم الأصول لو قلنا الموضوع لعلم الأصول هي الأدلة الأربعة التفصيل فإنه يقال يعني هذا هو واحد يدافع عن نظرية علمين أن الأدلة الأربعة هي موضوع علم الأصول واحد يدافع يقول صاحب الكفاية يقول لا هذا الدفاع ما يفيد لماذا التوجيه هذا في الثبوت الواقعي فإنه يقال نعم لكنه مما لا يعرض السنة بل الخبر الحاكي لها فإن ثبوت التعبدي يرجع إلى وجوب العمل على طبق الخبر كالسنة المحكية به وهذا من عوارض الخبر لا عوارض السنة التفت جيدا صاحب الكفاية رضوان الله عليه في المقام ما قبل ثبوت تعبدي أيضا التفت يقول مما لا يعرض السنة بل الخبر الحاكي للسنة يعني هناك عوارض لا تعرض السنة ولا تعرض الخبر حاكي للسنة فإن ثبوت التعبدي شنو يرجع إلى وجوب العمل على طبق الخبر هذا ثبوت تعبدي يعني ما أفاد الخبر وجب عليك عمل بحسب الخبر ليس لأحد التشكيك ما يروي الناس مفاد الخبر يجب عليك العمل بمفاد الخبر هذا هو ثبوت تعبدي يعني مولا أمرني ليس إذا ثقة يروي لي قول الإمام فليس لي أن أرفض بل علي العمل بطبق الخبر هذا ثبوت تعبدي هذا يقول ثبوت تعبدي كالسنة الماكية به كذلك وجوب العمل على السنة إذن يعني مفاد قول الإمام وجوب العمل بحسب الخبر إذن هذا تعبدهم يقول وهذا من عوارض الخبر يعني وجوب العمل هذا عارض على الخبر هذا وجوب العمل عارض على الخبر لا عوارض السنة يعني وجوب العمل مو عارض من عوارض السنة بل وجوب العمل عارض من عوارض الخبر الذي هو الحاكي ونحن كلامنا عوارض إذا سنة يصير موضوع علم الأصول إذا وجوب العمل عارض السنة والحال وجوب العمل عارض الخبر ليس من عوارض السنة واضح إن شاء الله التفت جيدا
فيرفض صاحب الكفاية أنه هذه الدفاعات أن هذه المسائل أيضا داخلة في علم الأصول ومن عوارض السنة يقول لا نقبل عليها. وبالجملة الثبوت الواقعي ليس من العوارض. شيء آخر يريد أن يقول في المقام شيء آخر في المقام يريد أن يقول أنه ثبوت تعبدي هذا ليس من العوارض أصلا بل هنا عفوا الثبوت الواقعي ليس من العوارض بل هذا بالتعبير بالجملة يصير دليل من الشيخ الآخر على ثبوت النظرية. لا هذا إذا بالنظرية الاثنين الثبوت الواقعي لا بالجملة هذا أقول بالجملة الثبوت الواقعي يعني هذا العبارة يصير دليل يعني يريد الشيخ الآخر يعني دليلا رفض على قولي الشيخ الأنصاري. بل أحسنتم يعني ما أفاد شيخ الكفاية خلاصته أنه الثبوت الواقعي ليس من عوارض السنة واضح إن شاء الله. يعني خبر هي السنة تثبت هذا الثبوت مو من عارض السنة زين يعني وجود الموضوع يعني السنة موجودة هذا الثبوت الواقعي ليس من عوارض السنة. والثبوت التعبدي وإن كان منها من عوارض السنة لو سلمنا أن ثبوت التعبدي هذا بواسطة الخبر وجوب العمل هذا عارض للسنة إذن كما عارض للخبر إلا أنه ليس للسنة بل للخبر. يعني ثبوت التعبدي وجوب العمل على ترك الخبر هذا وجوب العمل عارض الخبر ليس عارض السنة. فالنتيجة هذا البحث كله إلى حد الآن صاحب الكفاية رضوان الله عليه يقول أنه في المقام هذا البحث هذه المحاولة للدفاع عن قول النظريتين لعلمين هذه المحاولة لا تفيد. فهذه المباحث على نظرية تخرج من علم الأصول. وأما إذا كان المراد من السنة ما يعم حكاية السنة يعني قبل ذلك كان الكلام إذا مقصود من السنة فقط محكي. لا هناك قول المبنى أن مقصود من السنة هو المحكي والحاكي المحكي والحاكي كلام. هناك قول آخر فلأن البحث في تلك المباحث وإن كان عن أحوال السنة بهذا المعنى صحيح يعني وجوب العمل على طبق الخبر إذا قلنا سنة هي حاكي والمحكي فالنتيجة أنه وجوب العمل أو حجية هي عارضة على الخبر وخبر جزء من السنة خبر الحاكي جزء من السنة فصار عارض للسنة نتيجة واضح على هذا المبنى يصير جزء من السنة واضح إن شاء الله. وإن كان من أحوال السنة بهذا المعنى شنو معنى بهذا المعنى إشارة إلى أين؟ حاكي ومحكي. أحسنتم يعني السنة فسرنا عبارة عن المحكي والحاكي إن فسرنا السنة بهذا المعنى. يرد إشكال قلنا سيدنا هذا قلنا إشكالين. بلي؟ إذا قلنا أن معنى السنة عام شامل للحاكي والمحكي يرد إشكال هو يذكر أحسن هو صاحب الكفاية يذكر الإشكال أحسنتم. إلا أن البحث في غير واحد من مسائلها كمباحث الألفاظ وجملة من غير مباحث الألفاظ لا يخص الأدلة يعني مباحث الألفاظ أوامر والنواهي وغير ذلك هذه المباحث لا تخص بالخبر يعني خبر الحاكي مع المحكي السنة يعني السنة فسرنا محكي والحاكي فمباحث الألفاظ لا تخص بهذا بل عامة من ذلك لأن مباحث الأوامر والنواهي لا تختص بالآيات والروايات بل مباحث صيغة افعل ظاهرة في الوجوب هي شاملة هذا البحث شامل
للغة العرب على في سورة غير القرآن والروايات أو فقط شامل للآيات والروايات بصيغة فعل دال على الوجوب مثلا عام أو فقط خاص بالقرآن والروايات عام. فهذا الكلام لسائر الكفاية. يقول لا يخص الأدلة باس يعني كما باعث الألفاظ لا يخص الأدلة الأربعة. الأدلة مقصود من الأدلة الأربعة بل يؤم غيرها ضمير يعني يرجع غير الأدلة الأربعة. باس يؤم يعني مباحث الألفاظ مو خاص بالآيات والروايات نوامر والنواهي ظاهرة في الوجوب ظاهرة في الحرمة بل هذا شامل للكلام العرب. وإن كان المهم معرفة الأحوال خصوصها كما لا يخفى يعني في مباحث الألفاظ بحث الأوامر والنواهي بالخصوص أحوال يعني نحن مهم من هذه المباحث خصوص الآيات والروايات يعني هذا خصوص السنة مثلا مهم من هذا معرفة أحوال بالخصوص هذا ولو مهم هذا لكن مو معنى إذا كان باس المباحث الألفاظ هي مهم منها باس في الآيات والروايات معنى مو معنى أنه مختص على ذلك بل شامل للآيات والروايات ولغير الآيات والروايات كما لا يخفى ويؤيد ذلك. ها بعد هذا سيب الكفاية عندما رفض النظريتين بهذا الكلام قلتم سنة ما كي يرد الإشكال قلتم سنة ما كي والحاكي يرد الإشكال مباحث مو خاصة بهذه السنة. وبعد ذلك يؤيد نظريته هو أن موضوع علم الأصول عند صاحب الكفاية ما هو ملي قبل قليل قرأنا موضوع علم الأصول كلي مرتبط على موضوعات مسائله المتشتتة. هذا موضوع علم عند صاحب الكفاية يعني موضوع علم الأصول كلي مو أدلة الأربعة مثل الكلمة مثل كل مسألة التي تقع في طريق الاستنباط الحكم الشرعي هذا موضوع علم الأصول وهذا إن شاء الله هذا هو الكلي. فيؤيد نظرية صاحب الكفاية أن موضوع علم الأصول هو الكلي وليس الأدلة الأربعة. واضح تأييده بتعريف علم الأصول كيف؟ لأنه على علم التعريف ما هو على علم بالقواعد الممهدة لاستنباط الأحكام الشرعية يعني القواعد الممهدة الأصول يبحث عن القواعد كلية كل القوانين قواعد الكلية يبحث عنها يعني بعض الأصول يدور مدار القواعد التي تقع في طريق الاستنباط له. فهذا التعريف أيضا يؤيد أن موضوع علم الأصول هو القواعد والقاعدة أمر كلي والقاعدة أمر كلي. بلى وإن كان أولى تعريفه لأن بعد انتهاء من مبحث موضوع علم الأصول وتأييد نظريته بتعريف المشهور للمسؤول يقول هذا التعريف أنا ما أوافق أولى من هذا التعريف هو تعريف آخر في المقام. أولى تعريف أولى كلمة أولى تشعر أنه التعريف المشهور أيضا لا بأس كلمة أولى وإلا يقول الصحيح وإن كان الصحيح التعريف أولى تعيين ما سيكون لا يعني أولى تعيين يحتاج إلى القرينة يعني اسم التفضيل إذا أراد به التعيين الله أكبر ليس هناك أكبر غير الله هو الأكبر يعني اسم التفضيل لا يريد هناك مشاركة غير قرينة لأنه لا شريك له لا في الذات ولا في الصفات ولا في قرينة موجودة ولو خارجية. من تعريفات قولية التعيين يكون تعريفا شكل آخر لا أولوي اور اسم تفضيل أولا
یعنی غیرہ ہم لا باس ولکن حال احسن حال فمان ذلك لا ما يرفض تعریف آخر رفض کامن نفس هكذا جاء في تعريف بس تعريف البيع اینما یأتی کلمت اسم تفضیل فی مشارکہ هناك فسروا يقول هنا بمعنى أو قال الأنصاري الأولى تعريف من تعريف السابقة هي تعريف عين عارف بتعريف اولا بمعنى متعین یعنی هو فسر أكثر الشروح بمعنى وہ جزاک اللہ وہ قلت فی خدمتکم انه اذا اكو قرینہ انه لا يريد المشارکہ مع الغیر من اسم التفضیل فیأتی بقرینہ اما متصلہ منفصلہ خارجیہ داخلی ای قرینہ وإذا ما قرینہ فنعمل علی المشارکہ بمعنى اللغوی فصعب الكفاية بحسب إشكالاته الأربعة التي قدمنا في خدمتكم في المباحث السابقة لا يقتضي بالتعريف المشهور بعد إن شاء الله فبعد لا يقدر يقول أولى بل يقول التعريف الصحيح بحسب إشكالاته المهمة واضح إن شاء الله ولكن نحن رفضنا ما أشكال صاحب الكفاية في المباحث السابقة إشكالاته ما قبلنا التعريف المشهور فعلى هذا الكلام أنه نقدر أن نقول تعريف صاحب الكفاية لا بأس أولى ولكن تعريف المشهور إذن يمشي لا بأس به ولكن بحسب إشكالات صاحب الكفاية لا يقدر يقول أولى كلمة أولى ما يقدر بحسب إشكالاته على كل حال فإن كان الأولى تعريفه ضميرين يرجع تعريف الأصول بأنه ضميرين يرجع بأن الأصول صناعة علم هنا ما يأتي لأنه هو ما يختار كلمة علم أشكل على كلمة علم أشكل على كلمة قواعد المباحثة زين بأنه صناعة يعني الأصول صناعة يعرف بها ضميرين يرجع يعرف بالصناعة هذا لابد أن تفهموا عليه يعرف بالصناعة القواعد بالصناعة يعرف القواعد زين هنا إشكال في حاشية وغير حاشية أخذنا قاعدة أمر كلي ولا یا وہ قواعد قاعدة تعرف أو قاعدة تعلم امر کل جزئی تعرف والکلی یعلم هذا اشكال آخر على تعريف صاحب الكفاية رضوان الله عليه انه يقول صناعة يعرف عفوا صناعة يعرف بها القواعد او تعرف بها القواعد لان قواعد جمع واضح يمكن ان يقال تعرف بها القواعد ولكن انا اريد اقول كلمة تعرف لا يناسب القواعد لأن المعرفة بالجزئيات والقاعدة مو جزئي قاعدة أمر كلي وجزئي بلي كلي فيقول صناعة يعلم بها القواعد لابد يأتي كلمة علم واضح سيدنا كلام واضح زين التي يمكن أن تقع في طريق استنباط الأحكام زين هناك إشكال آخر جاء في بالي على تعريف صاحب الكفاية رضوان الله أنه قال أنه صنع بكلمة إضافة يعني مع العلم أو مع المعرفة وعلم عمل بعد هاي صنع مجرد العلم ليس صنع مع العلم أكو عمل كل صنع هكذا فاختار كلمة صنع أريد أقول حتى لو يخلي كلمة علم كما قال المشهور هذا أحسن وإشكاله لا يرد صحيح علم الأصول في الواقع هو صناعة ولكن عندما قال القواعد التي يمكن أن تقع في طريق استنباط الأحكام فإيقاع القاعدة ككبرى مثلا في طريق في الاستنباط هذا هو عمل بالعلم هذا هو عمل
علم بالقاعدة قاعدة استعملنا في الاستنباط والاستدلال هذا عمله. فكلمة صنع ما يحتاج لسببين. السبب الأول أنه قواعد مو معرفة، قواعد به علم بعد إن شاء الله. بس شيء ثاني ما يريد أنه هذا الصناعة يعني بمعنى فيه يكون استخدام هذه القواعد مو مجرد علم بالقواعد، هذا موجود في تعريفه. فكلمة علم أحسن كما قال المشهور. بل شيخنا الصناعة يأتي بعد العلم، ما يخالف بعد العلم، لكن هذا العلم داخل في الصناعة. بل هذا العلم أنا أريد أقول هاي كلمة الصناعة في على هذه الكلمة إشكالان. الإشكال الأول صناعة لا شيء اسمه لا تعرف بل تعرف، لأن الصناعة خصوصا هذا علم الأصول عبارة عن قواعد علمها ثم استخدمها في الاستنباط، فهذا صار علم، وعلم الذي يستخدمه مو فقط علم بما هو علم. نقول سيدنا النجار هو نجار أولا يكون مثلا نقول هو من أهل الصناعة، أولا عنده علم كيف كرسي صناعة، يعني عنده قبل كان علم موجود من صناعة الكرسي. هذا نقول اصطلاح هو من أهل الصناعة أو أهل اختصاص الصناعة النجار، عنده قبل العلم وبعد يأتي مثلا نقول نحن أهل هذا يكون من أهل الصناعات أو أهل الاختصاص من هذا الصناعات. أنا ماذا أريد أقول أنه عندما يستخدم القاعدة في الاستنباط هذا لازم أنه عنده صناعة. نعم عنده صار مثلا علم صار بعد صار قواعد بعد هو ينطبق على علم الأصول إذا قلنا علم بالقواعد المماهدة التي يستنبط بها على أحكام الشريعة، فهذا العلم استعمله، يعني لازم هذا الكلام أنه عنده صناعة، فما يحتاج ذكر كلمة الصناعة. التفت جيدا جزاك الله. أو التي ينتهى إليها في مقام العمل، يعني هذا الأصول في الواقع مو فقط يعرف بها القواعد التي تقوم في طريق الاستنباط، بل أصول عبارة عن شيء آخر أيضا يعرف بها القواعد التي ينتهى إليها في مقام العمل، هذا أيضا من الأصول. بل بناء على أن هذا باو أو بمعنى باو أو بمعنى تخير. علم الأصول هذا أو هذا، لأن إن شاء الله يعني كأنه هذا أو هذا ما يصير أو لازم بمعنى باو. علم الأصول هذا وهذا، لأن إن شاء الله مو شيء واحد، أو نقول مثلا هذا تعريف أو تأخير أو غير تأخير. لا التأخير ما يصير، لأن عنده علم الأصول قواعد التي تقوم في طريق الاستنباط، كذلك علم الأصول أو اسمها الصناعة التي يعرف بها القواعد التي ينتهى إليها في مقام العمل، وكلاهما أصول، مو فقط هذا أصول أو هذا أصول، مو تخير ما يصير. زين بناء على أن مسألة حجية الظن على هذا كأنه رفض لنظرية المشهور للتعريف، فيريد يعيد كلمة ينتهى إليه في مقام العمل، هذا كأنه نحتاج لأجل هذه المباحث بناء على أن مسألة حجية الظن على الحكومة هناك حجية الظن على الكشف، وها هنا حجية الظن على الحكومة. زين إن شاء الله هذا يقول بناء على هذا القول بني يقول ومسائل الأصول العملية في الشبهات الحكمية من الأصول، يعني على تعريف صاحب الكفاية هذه المسائل من الأصول، أما على تعريف المشهور مو من الأصول، لأنه ما ذكر أصول عملية، هذا ذكر أصول عملية من الأصول كما هو كذلك. ضرورة أنه لا وجه لالتزام الاستدراك في مثل هذه المسائل. بعض قالوا هذه المسائل الأصول العملية أو هاتان المسألتان استطرادا في علم الأصول تذكر. صاحب الكفاية يقول لا ماكو داعي قالوا هذه المسائل استطرادا تذكر في علم الأصول، بل من الأصول بحسب تعريف صاحب الكفاية. والحمد لله رب العالمين.